الست اللي قدامك في الصورة ديت عملت حاجة تستحق ان احنا كلنا نشوف الحاجة دي، وتستحق فعلا ان هي تطلع ترند عشان الحاجة اللي عملتها الست دي. صلي كده على سيدنا الحبيب واسمع يا سيدي. الست اللي قدامك ديت اسمها الحاجة انتصار من المنوفية، من قرية اسمها ميت موسى. اتزوجت 42 سنة وجوزها كان تعبان ومريض، وفي يوم من مرضه ده كان عايز يروح المستشفى وكان تعبان جدا، وكان الجو بيمطر مطر شديد جدا في الوقت ده. ساعتها جوزها بص لها وقال لها لو بلدنا ديت كان فيها مستشفى كان زمان رحت وكشفت، وللاسف ما عرفش يروح هنا ولا هنا عشان المطر. وبعدها بفترة جوزها توفى. الست بعد ما جوزها توفى قررت ان هي تعمل المستحيل عشان يبقى في البلد مستوصف او مستشفى. اتبرعت ببيتها عشان يتبنى مكانه المستوصف، باعت حتة ارض عشان المستوصف يتبنى بيها، وباعت ذهبها وراحت على الجمعيات الخيرية عشان تساعدها، وفعلا قدرت ان هي تبني المستشفى. الكلام ده كان من سنة ونص، والمستشفى دلوقتي اتبنت وكمان اتفتحت. اتبرعت بكل ما تملك بس عشان تبني مستشفى، عشان تحكي لنا قصة كبيرة جدا في الخير والعمل الخيري. ومش بس كده، هو وفاء لجوزها. فيا ريت كده نعمل شير ولايك للفيديو ده شجع الناس على عمل الخير. ويا ريت ما تسيبش الفيديو ده الا لما تدعي لها دعوة حلوة، عشان هي ديت النماذج اللي لازم تنتشر وكل الناس تشوفها.